السلام عليكم بنات، لاباس عليكم؟ اخباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. شكرا لكم بزاف البنات على التعاليق اللي كتخليو لي، الله يخطيكم. كيف ما شفتوا في العنوان، بزاف اللي كيسولني على كريمات مرطبه رخيصة، ويعني تكون رخيصة وفي نفس الوقت يكون المفعول ديالها زوين. اليوم البنات شاركت معكم كريمات اللي ما كيفوتش الثمن ديالهم، هي ابتداء من 15 درهم وما كيفوتش الثمن ديالهم 50 درهم. وهاد الكريمات البنات اللي غنشارك معكم انا استعملتهم شخصيا، يعني غنوريكم اغلبية ديالهم راه تقريبا صافي سالا واللي قرب يسالي واللي عاود شريته غادي نوريه لكم ان شاء الله. المهم البنات كيف ما شفتوا انا كي ال produit كنشاركو معكم صلاح، كنقول لكم راه صلاح يستاهل انه بدون اشهار بدون حتى شي حاجة. ما صلاحش كنقول لكم لا داعي انكم تشريو اولا تضيعوا ما حتى داك الوقت باش يعطيكم المفعول ديالو. كما كتشوفوا البنات هنايا، اول حاجة غادي نشارك معكم يعني ارخص حاجة هو هاد الكريم هذا البنات ديال الجليسرين. والله البنات ديال la marque فيتامين حتى غزال وواعر زوين. هذا كنصحكم انكم تشريو عينكم مغمضين. عندكم اصحاب لكم تقولوا يعني الثمن ديالو 15 درهم عند ال parfumerie، يعني راه كيسحاب لكم انه وحتى كيكون حتى في parapharmacie بنفس الثمن، يعني ماشي زعما نفس الثمن حتى في ال parapharmacie. عندكم صحاب لكم ان الثمن ديالو رخيص، يعني غادي يكون المفعول ديالو ما زوينش نهائيا. البنات غزال غزال ولا خاصكم تجربوه باش تعرفوا. ها نتوما شفتوا انا قابسه ليا، شفتوا كنديروا البنات وحق العظيم الا ريحته غزاله. دابا حليته والله البنات، ها نتوما غير سيو وغير خذوه وشموه وغير تيستيوه بلا ما تشريو كاع، وشوفوا داك الساعة الا خفتوا زعما انكم تضيعوا فيه، غير تيستيوه وشوفوا داك الساعة غادي تحسوا به. واعر البنات كي hydrater غزال، كنديرو انا le corps كامل، يدي رجلي وجهي، والله البنات ما تخافوا منه نهائيا. واعر البنات فيه الجليسرين، والجليسرين ماشي غير كيرطب، عرفتها فحال تقولوا البنات في نسبه كمية كبيرة ديال الجليسرين. هذا البنات الثمن ديالو 15 درهم، واعر البنات وزوين. من بعد البنات غندوز لكم هذا، انا كندوز لكم رخيص وغادي كنطلع لكم هذا البنات ديال جونسون. هذا الثمن ديالو 20 درهم، كاين حتى هو يمكن لكم تاخذوه من pharmacie ولا parapharmacie ولا حتى عند parfumerie فين ما خديتوه. المهم الثمن ديالو 20 درهم، فيه هذا صغير وفيه الكبير ديالو. هذا البنات كنستعملو انا صراحة، خديتو استعملته غير لولدي، يعني على اساس غادي hydrater به وجهه يديه، حيت بصح عندي انا وجهي، عندي وجهي البشرة ديالي في la zone T عندي انايا شوية ناشفة، اما وجهي دهني. خديتو البنات باش ن hydrater به غير لولدي حيت البشرة ديالو ناشفة. من بعد البنات لقيت انه حتى انا كنستعملو زوين البنات، حتى هو واعر البنات، فيه زيت ديال جوز الهند، عارفين البنات زوج عارفين البنات زيت ديال يعني ديال ال coco شنو يعني كيفاش كت hydrater. واعر البنات غزال، كنستعملو لوجهي يدي رجلي le corps، ملي كندوش ما كنخافش منه نهائيا. استعملته زوين، ها نتوما تقريبا نص وكثر استعملته البنات زوين. هذا الثمن ديالو كيف ما قلت لكم 20 درهم. من بعد البنات غندوز معاكم لهذا ديكسيل. هاد ديكسيل البنات، هاد الكريم غزال غزال غزال، سواء عند اي طبيب ولا عند اي شي حد من ال pharmacien وسولوا عليه وغيجاوبكم عليه. هذا البنات كنت خديته، كنت صراحة انا كنقول لكم كيفاش كنجيو كناخذ، زعما ماشي كنمشي كطيح ليا ولا كنقلب ولا كنسول وكناخذ الكريم. هذا البنات كنت خديته على وديت كيف ما قلت لكم انا عندي ولدي البشرة ديالو جافة، كنت خديته على وديت كان كينوضوا ليه واحد الحبيبات صغيرين في الجسم ديالو. دخلت خديته ملي مشيت عند مول ال pharmacien وخديته، لقيت انه يعني ما كيتستعملش فقط الى يعني الداي الصغار ولا شي حاجة، لقيت انه كيتستخدم حتى كريم، ها هو كاتبين فيه كريم جفاف الجلد والحروق السطحية، يعني يمكن لكم ان تستعملوه حتى في الوجه ديالكم يديكم، يعني غزال البنات. هذا فيه الجليسرين والفازلين والبارافين السائل. ها نتوما نقرب لكم شوفوا، شفتوا يعني البنات واعر تقريبا صراحة مادام فيه فازلين بصح صراحة البنات. ها نتوما شوفوا راه ساهله تقريبا ما بقى فيه والو، شفتوا ها نتوما بقى شي شوية، شوفوا شحال كان يعني كنضغط عليه. ها نتوما شفتوا راه تقريبا ساهل، بقى فيه واحد شوية. يعني كيف ما قلت لكم انا كنسالي الحاجة عاد كنجي كنقول لكم واش مزيانه ولا لا. هذا البنات الثمن ديالو 45 درهم، 900 ريال. ما كيكونش عند parfumeur، هذا كيكون البنات غير في ال pharmacien، تلقاو غير في ال pharmacien فقط. من بعد البنات غندوز لكم لهاد Bepanthen. Bepanthen البنات سبق لي حطيت لكم فيديو عليها من قبل، ها نتوما ياك شفتوا هذه يعني شحال فيها. وها هي الاولى، هذه ماشي الاولى، هذه الثانية، ودابا هذه الثالثه. هذه الثانية اللي خديت، الاولى كنت صافي ساليت بها لحتها، وهذه البنات ها هي ساليتها حتى هي، استعملتها تسالات وخديت عاوتاني وحده اخرى، ها هي غادا فيها كنكمل فيها. هادو البنات هاد Bepanthen عرفتي كيفاش دايرة؟ بحال كتاخذوا مثلا، كتاخذوا البنات الزيت البلدية وكتحطوها في الوجه ديالكم. مثلا الا كانت البشرة ديالكم، انا قلت لكم وقتاش كتستعملها، كنستعملها فقط اللي كتكون البشرة ديالكم عرفتي ناشفة اقصى حد. هذاك داك يعني داك نشوف هي الاقصى حد اللي غتقولي نتيا ما غتحيدش ليك نهائيا، هذه البنات غتحيدها لكم. استعملوها فقط غير ليلة واحده، غير ليلة واحدة البنات، واللي جرباتها تخليها لي في التعليق. غير ليلة واحدة جربوها وشوفوا، غتقولي شوفوا المفعول ديالها. ما كتستعملش يوميا البنات، كتستعمل مرة مثلا في السيمانه، كتستعمل 3 مرات حتى 2 مرات في السيمانة الا كانت البشرة ديالك يعني دهنيه. اما الا كانت البشرة ديالك جافة بزاف استعمليها نهار اه ونهار لا. هذا البنات الثمن ديالها راه معروفه، سولوا عليها مزيان وقلبوا عليها وبحثوا عليها، وحتى اللي يعني جرباتها تقولها لنا في التعاليق. هذا البنات الثمن ديالها 49 درهم، يعني 800 880 هذه. ولكن البنات راه فنه وزوينه. هذا ما كان البنات، هادو هما المنتوجات اللي غادي نشاركت معكم. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا، واي سؤال خليوه لي في التعليق. والبنات اللي كيكتبوا لي، اللي يعني اصلا من قبل كانوا كيكتبوا لي في التعليق كيسولوني على شي حاجة وما كنجاوبهمش، ولا كنجاوبهم في التعليق هكا خفيف، ما تخافوش ان شاء الله. كان مثلا بزاف اللي كيسولوني نفس السؤال، تنقول بلاتي حتى ندير لهم فيديو ونجاوبهم يعني كاملين في خطره واحده، وفي نفس الوقت زعما نعاود لكم على داكشي en détail. هذا ما كان البنات. المهم هذا هو الفيديو ديال اليوم، ان شاء الله نتمنى انه يعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.